عملية الحبيب المصطفى للرد على القرى النصيرية، ردا على القصف الجوي للريف الشمالي لمدينة حمص. نفس الحكي؟ لا، ما حكيت شيء أنا. يلا هو حكى 120. الله أكبر، الله أكبر يا أحمد. هي راح خذ لي دورتين على الغرب. يلا. لا لا كثير، طول بالك يا طبعا، بس شوف هي ما بين. راحت للشرق، خذها على الغرب. ايه ايه، بدها دورتين على الغرب. دورة واحدة، دورة واحدة. بده منزل بالجورة، ما بتعرف شو بصير. يلا انزل بالجورة يا ابو الشامات، حط ايدك. حط قذيفة، حط قذيفة. يلا حط قذيفة، يلا حط قذيفة. ساعده، ساعده وائل، حط قذيفة. ما بتساعدني. 90 مسحها من هون بالمزبوط، شو رايك؟ ايه احسن احسن. لا لا لا، جيب جيب السفنجة من هنا، حطها. ايه مزبوط، ايه. يلا كنا تعالوا. يلا. الله اكبر، وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى. ابو بكر، ابو بكر. يا سيدي هي قريبة. استلم. يلا مساح مساح، مين على مسحات؟ راحت خلص، راحت. لا لا، طول بالك.